السلام البنات، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ توحشتكم البنات. شحال هادي ما نزلتش فيديو، شحال هادي ما هضرت معكم، ودابا قلت علاش ما نشاركش معكم. غير طاحت عليا هاد الفكرة هادي البنات، بغيت نشاركها معكم. تا بديت يعني تا خرجت هاد الروينه، نتوما كتشوفوا كل حاجة فين هي منزله، كل حاجة فين هي مسيبه، ماشي حتى البلاصة ديال هاد سميتو ديال هاد الخشب. يعني نزلت، بغيت كنت كنزلو في البلاصة الزلج بوحديتو، كان كيطيحوا ليا هاد الخشبات بيت النعاس. في الاخر قلت علاش ما نجيبوش لهنا للصالون وننزلو، يعني كيبقى مثبت. نتوما كتشوفوا ليها غير الزليج، ما بغاوش يوقفوا ليا تما وانا نجيبو نزلته هنايا. نتوما كتشوفوا. وهاد البلاصة هادي يعني الجهة اللي ما مفرشاش عندي، حطيت فيها بلاكارات وكوكيتات. البنات، طاحت عليا الفكرة البنات نغير بيت النعاس. يعني راكم عارفين، سميتو بيت النعاس كل ما كتغير وكتبدل ليا، تبدل به استغفر الله، كتبدل ليه اللون كيكون افضل. دابا طاحت عليا الفكرة هذه وبغيت نشاركها معكم. اللي عنده شي بيت النعاس مقشر ولا طلع له في راسو ولا شي حاجة، من الافضل يصبغو، ولا ما يديه لا عند معلم، ما يضرب عليه لا تماره، ما يخسر عليه فلوس. يعني هي الفلوس غتخسرهم، ولكن من الافضل يعني تصوبو في دارك، ويعني كيطيح عليك الثمن ناقص شوية على المعلم. عادي هزو حط وديه وجيب، راه فيه تماره. من الافضل عيب يديكم اخوتي، عيب يديكم، عين النساء، عيب غير المراة بيدها تصاوب هادشي هذا، ماشي شي حاجة زعما. ولا نتوما كتشوفوا كان عندي واحد السطل صباغه نزل قديم، هو هذا جبته، وجبت الصباغه. راك شفتوا الصباغه، راني قبيلة جاتك وريتها لكم. كتجيبوا الصباغه وكتجيبوا vernis ديالها، ولا نشوفوا نتوما باش عندكم مصبوغ اللوح، كتخلطوها عادي وكتصبغوا. دابا شديت الراجل كل مرة كيشد، كل مرة كي هذا جهة، وانا هي اللي غنضربو يا البنات. انا عارفه انا هي اللي غنكمل، انا ضربت فيه النص الكثير، هو كيضرب غير شي حاجة غير العشية ملي كيجي كيبقى يعاود، ولا كيشوف شي بلاصة كحلة ولا هذا. وهذا شديتو فيه حتى كملوا. ها نتوما البنات شوفوا، صبغت المراية، صبغت الخشيبات ديال اللي كتكون مزجيه كوادرو، صبغت، المهم صبغت كلشي، صبغتو بالليل وصبحتو كامل كلشي مصبوغ. والغدا ديالو كنشف عاوتاني، عاودتو وطلعت فيه واحد الصباغه اخوتي، واحد الصباغه ما غاديش نقول لكم، ما غاديش نقول لكم الصباغه كيفاش طلعت. واللي نشفت كنجيبها نوقفها هنايا، اللي يبست كنجيبها نوقفها هنايا، كنصبغ ليه. واللي كنشوفها يعني نشفت كنجيبها نحطها في الصالون حتى كتزيد تكمل اللباس ديالها. ها القراعي الصباغه البنات اللي صبغت بيهم، نتوما كتشوفوا. نتمنى البنات ما تعكزوش وتحيدوا العكز. ها نتوما بيت النعاس كيجي كيحمق، يعني كيجي بواحد اللون، كيجي كيتغير له اللون، كيعطيك واحد النظرة، كترتاح حتى النفسية ديالك كترتاح. ها نتوما شوفوا اللوين كيف جا، شوف. وهاد اللعيبات هادو اللي كتشدو منهم بلاكار كتخرجي هيدا قويقات، هادو يمكن لك تبدلهم، يمكن لك تشريهم، يمكن لك تصبغهم. انا حتى جبت قرعه صباغه صغيرة باش نصبغو بها، جا الراجل قال لي باقيين نقيين خليهم هكا، غير ما كيبانوش مزيان وصافي. المهم اللوين ديالهم يعني عاطي واحد اللوين واضح، اللوين ديالهم باقي هما اصلا باقيين جداد. ها هما هادو ما سطرتهم هنا لان غير الزليج، حطيت نزلتهم هنا على برا، والاخرين ما كيجلسوليش في الزليج، خفت بالي يتهرس ولا شي حاجة، كنزلهم في الصالون على الحسيره. هانتوما البنات شوفوا كيفاش كيجيو اللوين ديالهم كيحمق. وبالخصوص البنات ملي كيتلمط ويتعوض بيت النعاس كيفاش كيجي، ولا خص يكون معي شي كرشه ولا شي couvre-lit، المهم يكون هو هذاك يعني وعوضو وسكسف عليه وشوف كيفاش غيجيك. هانتي انا كنوريكم جوج جهات. هذا فاش كان باقي، يعني فاش كان باقي ما نشفش مزيان المرة الاولى. دابا انا فاش كنصبغو المرة الاولى عاوتاني كنرجع نصبغو المرة الثانية. ها انتم البنات، نتمناو البنات ما تعكزوش وتحيدوا العكز عليه على سميتو، تنوضوا تصوبوا بيت نعاس ليكم. راه بيت نعاس، شوف راني كنصور المراية واقفة بغات المراية. ها شوف شوفوا المراية ديالو كي جات، المراية ديالو جات روعه روعه. كلشي عندي مرون، كلشي عندي واقف، يعني كلشي عندي منزل، منزل شي على شي. خرجته من.